السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا علوم رياضية وأيضا علوم تجريبية. Pendant cette séance غادي نشوفوا واحد l'exercice sur le barycentre dans le plan. باش ما نطولش عليكم الله يرضي عليكم نقرا l'exercice et bien sûr هاد l'exercice راه مهم في البريباراسيون ديالكم لي كونترول. Donc soit ABCD, un rectangle de centre O et I le milieu de AB. هنا غادي نمشي ديريكتومون نرسم. دونك غنستعملوا لي انسترومون دو جيومتري. انا باش ما نضيعش الوقت غادي نخدم غير عادي. داكوغ غناخذ واحد ابي نستغل التربيعات ناخذ فيها 4 ديال المربعات. فوالا كوم سا. دونك بالنسبه لي انا رسمت الريكتانغل اللي هو ا بي سي دي. داكوغ قال لي دو سونتر او. دونك غادي نرسم لي دياغونال بطبيعة الحال مسطرة. on doit utiliser la règle de même façon ici. غادي نستعمل la règle. دونك هذا لو بوين او سي بون. تنعرفو في الريكتانغل عندنا 4 اونغل دغوا. هنا واحد لونغل دغوا لونغل دغوا اكسيتيرا. دونك وتنعرفو الريكتانغل هو واحد الحالة خاصة من الباراليلوغرام. تري بيان. اي لو ميليو دو ا بي. ها ا بي الميليو كلكم تتعرفوا ترسموه باستعمال الكومبا. انا غادي نجي ديريكتومون هو باين تري كلير الا استغلت غير التربيعات. هنا جوج مربعات هنا جوج دونك غيكون الميليو في الوسط. فوالا ها هي لو بوين اي رسمناه. دابا غادي نرسم او. شنو قال لي؟ لو سونتر دو غرافيتي. خصني نعرف شنو هو لو سونتر دو غرافيتي. نذكر الله يرضي عليكم لو سونتر دو غرافيتي ديال التريونغل ملي تيكون عندي واحد لو تريونغل كوم سا. برسم le centre de gravité. افترض مثلا سميتو ABC. لو سونتر دو غرافيتي هو الانترسيكسيون ديال لي ميديان. وباش نرسمو يسوفي نرسم غير دو ميديان. تيبقى شنو هو الميديان؟ التريونغل فيه 3 ميديان. مثلا لو ميديان ايسو دو ا يعني الميديان كي باس بار ا غادي يدوز من ا وغادي يدوز من الميليو ديال الكوتي المقابل مع ا. الكوتي المقابل مع ا راه هو بيس. كنمشي نرسم الميليو ديالو هو هذا علامة التقايض. دونك هاد لا droite كي باس بار ا و بار الميليو ديال الكوتي اوبوزي هذا كيتسمى ميديان. بنفس الطريقة بغيت نرسم ميديان كي باس بار سي كنمشي نرسم الميليو ديال ا بي كوتي المقابل مع سي. غيكون تقريبا هنايا فوالا. دونك غيكون هاك. وبالتالي لو سونتر دو غرافيتي هو هاد البوان دانترسيكسيون. حنا تنعرفو لي 3 ميديان راه تيتقاطعو في نقطة وحدة. دونك إلا بغيت ترسمو الله يرضي عليكم لو سونتر دو غرافيتي يسوفي انك ترسم غير دو ميديان. سي بون. هي لو سونتر دو غرافيتي ديال ا بي سي. فين ا بي سي؟ ا بي سي. ديجا عندي واحد لا ميديان. هذا راه ميديان. هذا علاش؟ لانه او اللي هو لو سونتر ديال هاد الريكتانغل او راه تتكون هي الميليو ديال هاد الدياغونال ا سي والميليو ديال بي دي. دونك ديجا هذا راه الا رسمت هاد المستقيم هذا راه سي ان ميديان ديال لو تريونغل ا بي سي. هذا راه ديجا مرسوم هاد الميديان. بقى لي ميديان واحد اخر ميديان كي باس بار سي غادي يدوز من الميليو ديال ا بي. دونك غادي يكون كوم سا. تاخذ مسطره وبالتالي لانترسيكسيون ديال هاد الميديان مع هاد الميديان غادي تكون هي هاد البوان. دونك هادي هي البوان او اللي عاطينا. دونك هنا غادي ندير او. داكوغ هاد البوان هادي راه هي البوان هاد او. ها بلاصتو فين نجي كاع نكتب هنا. داكوغ دونك هاد البوان راه هي او. بعد قال لي اف لو باغيسونتر ديال لي بوان سي 1 دي 3. فوالا اف هي الباغيسونتر دو كوا ديال سي 1 دي 3. هنا ملي تيقول لي رسم لي واحد البوان هي الباغيسونتر ديال 2 بوان ولا 3 بوان هنا ضروري نستعملو هاديك البروبريتي كاركتيرستيك باش الا فام بحال هنا متى تكون بوان باغيسونتر ديال 2 بوان في الاخر نوصل لواحد الغولاسيون اللي فيها فيكتور كيساوي عدد في فيكتور وتيكون عندنا غير هاد لي بوان اللي كاين هنايا. ملي تنقول اف الباغيسونتر ديال هادي دابخي لا بروبريتي كاركتيرستيك شنو تيكون عندنا؟ كنشد لا سوم ديال هاد لو كوفيسيون 1 بلس 3 سي كوا سي 4 وكندير ام اف égal 1 MC اللي هي فيكتور MC
plus 3nd. هذه quel que soit M appartient à P. يعني شنو غادي نكتب؟ on a quel que soit M et on a هنا نقول on a F par exemple et on a quel que soit M appartient à P. Voilà quatrième وهنايا نجي نكتب propriété caractéristique نكتبها كاملة. داكوغ باش تيبان شنو درت انايا. من بعد شنو غادي ندير هنا بوغ غادي ناخدو ام مثلا سي ميو تاخد شي بوين باغمي هاد لي بوين اللي كاينين هنايا وحده فيها جوج. داكوغ باش ما يبقاوش عندي 3 فيكتور ولا عندي غير 2 فيكتور في هاد الغولاسيون. سواء تاخد ام هي سي ولا ام هي دي. اما ام كتساوي هاد النقطه هادي ولا هادي اللي عجبك. الا خدينا مثلا دي ناخدو دي pour m égale d on aura شنو يولي عندي هنايا غتولي عندي 4 دي اف فيما لقيت ام نعاودو بدي كتساوي دي سي وهنا فيكتور دي راه هي فيكتور نول زائد دي سي هي دي سي دونك هنا بلا ما نكتب بلوس فيكتور نول بلاش. داكوغ لان هنا دي راه تولي عندنا هادي فيكتور نول زيرو فوق منو فلاش. دونك سيتادير بيان امبليك دي اف دابا شنو غتساوي؟ غتساوي واحد انا بحال عندنا واحد على 4 دي سي. دونك انا ملي تنوصل هاد الغولاسيون تيسهل عليا دابا نرسم اف. داكوغ وهادي هي الطريقه ملي تنبغيو نرسمو شي نقطه الا كانت الباغي سونتر ديال لي بوين هو انا كنستعمل بروبريتي كاركتيرستيك ومن بعد هذاك لو ام تناخدو كيساوي شي بوين باغمي لي بوين اللي تيكونوا عندنا هنايا اما دي ولا سي راه في الاخر غادي تعطيك واحد الغولاسيون اللي غادي تساعدك باش ترسم. دي اف كتساوي 1 sur 4 دي سي. دي سي فين هي دي سي؟ ها هي دي سي والدي اف كتساوي 1 على 4 دي سي. لي دو فيكتور غيكون عندهم ميم سونس علاش لان هذا بوزيتيف. دي سي شوف لو سونس ديالها دو غوش فيغ لا دروات دونك حتى دي اف تكون حتى هي في شي بلاصه هنايا. دي اف كتساوي لو كار ديال دي سي الربع ديال دي سي. دونك كنمشي لهاد دي سي كنقسمها على 4. ها هي دي سي اوغوزمون خدينا هنا 4 مربعات دونك التقسيم ما فيهش مشكل. وملي تنبغي ناخد الربع كنبدا من دي 1 على 4 2 على 4 3 على 4 4 على 4. حنا شحال باغيين 1 على 4 وناخدو غير هادي. اذا اف تكون هنا. دونك الا شفتو مزيان في لا فيغور تيبان لي ان هاد الفيكتور دي اف كتساوي الربع ديال الفيكتور دي سي. الربع ديال الفيكتور دي سي un quart du vecteur DC. C'est fini pour la première question. مزيان. غادي ندوزو ل كيسيون واحدة أخرى. قال لي كيسيون 2 شنو عندنا في كيسيون 2 soit j'ai le milieu ديال ED جي قال لي هو الميليو ديال ED. très bien. مونطري كو جي راه هي الباغي سونتر ديال هادشي اللي عطاونا هنايا. مزيان. دونك كندير تنبين ان جي هي الباغي سونتر ديال هادشي اللي عندنا هنايا. دونك شنو غادي نكتب هنا اون فوالا جي شنو تتساوي جي اي لو ميليو دو ED. D'accord? Donc G غادي تكون هي الباغي سونتر دو كوا ديال او واحد دي واحد. او واحد دي واحد. داكوغ اولا ندير او اثنان دي اثنان. المهم هنا في هاد البلاصه وهاد البلاصه نقدروا نديرو نفس العدد. مزيان. هذه المعلومه الاولى. نقدر هنايا غادي نحتاج هنا فوالا غادي نحتاج هنا تكون 3 وهنا 3. غنقول لكم علاش غنديرو 3. والمهم دير نفس العدد لانه تتبان ليا هاد دي 3 بحال هادشي اللي عندي هنايا. دونك غنشوف واش غادي نخلو 3 3 ولا نديرو شي رقم اخر. المهم هادي غادي نحتاجوها. اي هنا ديجا شنو قلنا على او
E, alors le centre de gravité de ABC. On a E et le centre de gravité de quoi? Du triangle ABC. Je t'ai dit donc, il a qu'un E ou le centre de gravité de ABC. هذا تعني أن E راه هو الباريسنتر ديال اش؟ ديال A1 B1 C1. دو ميم فاصون راه حتى هنا الا بغيناش ناخدو واحد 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 راه نقدر ندير جوج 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 ثلاثة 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 على حساب حنا شنو بغينا. تري بيان. دونك انا غادي نشوف مزيان هنايا. انا باغي نبين ان جي هو الباريسونتر ديال هادشي. شوف معايا الله يرضي عليك. جي عندنا الباريسونتر ديال او 3 دي 3 ياك. تري بيان. وعندي او هي الباريسونتر ديال هادشي اللي عندنا هنايا. دونك نقدر نسمي هادي غولاسيون 1 نقدر نسمي هادي غولاسيون 2. دونك شنو نقدر نستنتج هنايا؟ فوالا نقدر نعوض هاد او 3 نعوضها بهاد لي بوين هادو. داكوغ دو 1 et 2 جي شنو غادي تكون؟ هي الباريسونتر ديال اش؟ عوض ندير او 3 هاد او 3 اللي هي الباريسونتر ديال هادو. وفعلا الا جمعت واحد زائد واحد زائد واحد راه هي 3. دونك يمكن لي هاد او 3 نعوضها بهادشي اللي عندي هنايا. يعني نكتب جي هي الباريسونتر ديال اش؟ ديال A1 باش B1 C1 ودي 3 نخليها في بلاصة وبالتالي تنكون جاوبت. فهمتو شنو درت انايا؟ عندنا الجي الباريسونتر ديال او 3 دي 3 داكوغ. وعندي او هي الباريسونتر ديال هادو. دونك يمكن لي انا هنايا في هاد اللحظة هادي يمكن لي هاد او 3 نعوضها ب A1 B1 C1. علاش؟ لان هاد او 3 او بيان هاد او راه هي الباريسونتر ديال هاد لي 3 بوين لي لا سوم ديال لي كوفيسيون ديالهم راه هو اكزاكتومون هاد 3. داكوغ. دونك يمكن ليا نستنتج هادي كوم سا. واش كاينه شي طريقه اخرى من غير هادي؟ نقدر هنايا نقدروا نخدموا مثلا بالإيكيفالونس. ندير جي راه هي الباريسونتر ديال هادشي. فوالا نقدر نخدم بالإيكيفالونس. يعني شنو غندير؟ ميثود 2 نقدر نجي نكتب هنا جي égal الباريسونتر دو كوا؟ A1 B1 C1 D3 équivalent ان جي غادي تكون هي الباريسونتر دو كوا؟ يمكن ليا غادي نعوضهم هاد A1 B1 C1 راه هو نعوضهم الباريسونتر ديالهم اللي هو ديجا عندنا راه هو او. علاش؟ لان او هو لو سونتر دو غرافيتي ديال ا بي سي. اذا يمكن ليا هادو نعوضهم ب او اللي هو لو سونتر دو غرافيتي ديال لو تريانغل ا بي سي. داكوغ. والكويفيسيون ديال او يكون هو لا سوم ديال هاد لي كويفيسيون دي 3. داكوغ. وملي نوصل لهاد حنا هاد الحاله هادي شنو تيعني هذا؟ ان جي اي ميليو de ED, ce qui est toujours vrai. لأنه غادي عندي في لي دوني. إذا هنا راه تنكون جواب. دونك فوالا الجي راه هو الباريسونتر ديال هادشي. إذا أنا شنو درت أنا هنايا؟ استعملت غير ليكيفالونس لو ريزونمون بار ليكيفالونس. يعني داكشي اللي شفنا في لا لوجيك. انطلقت من السؤال اعتبرت الجي راه هو الباريسونتر ديال هاد لي بوين. افترضت صحيح سي ايكيفالون ديال كو جي هو الباريسونتر ديال هاد لي دو بوين. هنا استعملت لاسوسياتيفيتي. شديت هادو بجوج. يعني تقدر تكتب هنايا اونتر بارونتيز دابخي لاسوسياتيفيتي دو باريسونتر. عاودت هاد لي 3 بوين بالباريسونتر ديالهم
وملي تنقول جي هي الباي سونتر ديال او 3 دي 3 هذا تيعني ان جي مادام عندي نفس الكويفيسيون هذا تيعني ان جي راه هو الميليو ديال او دي. وملي وصلت هاد المعلومه راه ديجا عندي في لي دوني. حنا في الريزونمون بار ايكيفالونس اما كنوصل لشي حاجه صحيحه عندنا في لي دوني اولا شي حاجه اللي هي كونيسونس تنعرفوها صحيحه باغ ديفينيسيون ولا المهم عندنا كقاعده تنعرفوها ولا شي حاجه اللي لوجيك فنوصل لشي حاجه توجور فغي راه فوالا راه داكشي اللي انطلقت منه في البدايه راه صحيح بالتالي تنكون جاوب. دونك تنكتب هادشي اللي عندي هنايا دونك ما كاينش عندنا بروبليم هنا. دونك سواء نديرو الطريقه الاولى ولا الثانيه راه بجوج مصحاب. غادي نمشيو لكيسيون 3. شنو قال لي في الكيسيون 3 مونطري ان جي ابارتيان اي اف. بينوا ان جي ابارتيان اي اف. هنا نقدر نفكر انا نبين شي بوين باغمي هاد لي 3 بوين هي الباغي سونتر ديال لي دو زوتر. هنا عندنا 3 بوين يعني الا كانت جي ابارتيان اف يعني لي بوين بثلاثه يكونوا اليني. حنا باش نبينو دي بوين اليني في الباغي سونتر نقدروا نبينو انه شي بوين وحده فيها ثلاثه هي الباغي سونتر ديال لوطر ديال لي زوتر. جي فوالا ديجا يلاه خدمنا الجي هنايا راه هي الباغي سونتر ديال هادشي. و اف شنو هي الباغي سونتر ديال سي واحد دي 3 مزيان. دونك دابخي كيسيون 2 شنو عندنا الجي راه هي الباغي سونتر دو كوا ديال ا واحد بي واحد سي واحد دي 3 ياك. Et on a F, il y a le barycentre de quoi? Il y a C1 D3 مزيان. فوالا اي عندنا اي هي شناهي هي الباغيسونتر اي حسب دابخي لي دوني اي راه هي الميليو ديال ا بي ولا كانت اي ميليو ديال ا بي معناها اي راه هي الباغيسونتر ديال ا واحد بي واحد. نجوستيفي علاش هاد اي راه هي الباغيسونتر كار اي لو ميليو دو ا بي. سي بيان. اي دابخي l'associativité du barycentre, l'associativité du barycentre, on a غادي نرجعو لهادي الجي غادي تكون هي الباغيسونتر ديالاش هاد جوج غادي نعوضهم بالباغيسونتر ديالهم. الباغيسونتر ديال ا و بي راه هو اي دونك غنعوضوها ب اي والكويفيسيون ديال اي غادي يكون هو لاسوم ديال هاد لي كويفيسيون واحد زائد واحد راه هي جوج. وبالنسبه للسي دي هادو تما نعوضهم بالباغيسونتر ديالهم سي ان دي 3 راه هي هادي و سي ان دي 3 الباغيسونتر ديالهم راه هو اف. دونك غندير اف الكويفيسيون ديال اف غادي يكون لاسوم ديال 1 و 3 دونك تولي عندنا 1 بلس 3 سي 4. دابا واش ولا تيبان عندي هنا راه ولا تيبان عندي جي الباغيسونتر ديال اف. دونك جي و اي اف مالهم سون اليني ولا كان هادو اليني سيتادير الا كان هادو اليني راه صافي جاوبنا على السؤال. دونك جي راه ابارتيان ا اف لانه الا كانت جي كاينه في هاد ضربه اف يعني لي بوا سون اليني. داكوغ دونك سي تري سامبل ما كاينش عندنا مشكل. غادي نمشيو لكيسيون 4 ناخدو شي ورقه واحده اخرى. كيسيون 4 شنو عندي فيها soit quand le point défini par عطينا 4 4 3 a d déterminer alpha et bêta هذا بيتا tel que k هي الباغيسونتر ديال a alpha d bêta. انا ملي تيقول لي واحد الكيسيون كيعطيوها بزاف في لي كونترول ديتيرميني الفا و بيتا. هاد الفا و بيتا شنو هما لي كويفيسيون ديال هاد لي بوين بونديري كويفيسيون ديال ا الفا الكويفيسيون ديال ا و بيتا الكويفيسيون ديال دي. دونك انا ملي تنبغي نلقى هاد الفا و بيتا عطيني واحد الشرط. هاد الشرط شنو تيعني في الوسخ ديالي نقدر نجي نكتب كوم سا. شنو تيعني بعد هذا نقدر نجي نكتب هاك
الفا كا الفا كا بلس بيتا كدي بيتا كدي كتساوي فيكتور نول. الا لقيت واحد الغولاسيون كوم سا فيها الفيكتور كا ا وفيها الفيكتور كا دي، هاد الاعداد اللي تيكونوا هنايا العدد اللي كاين هنا راه هو الفا والعدد اللي كاين هنا راه هو بيتا. دونك انا غادي نمشي لي دوني نقلب على شي غولاسيون اللي فيها بعدا هاد لي فيكتور. نقدر نطلق من هادي اون لو تيعطوك شي كيسيون بحال ديجا قبل ما لا كيسيون يعطيك شي غولاسيون شي ايغاليتي اللي فيها لي فيكتور سورتو تلقى فيها هاد لي بوين كا و ا و دي، ها هي كا ا دي في هاد غولاسيون. دونك اون 4 ا كا ايغال 3 ا دي. خاص هاد ليغاليتي نرجعو حنا على هاد الشكل هذا، والاعداد اللي غادي نلقاوها هنا وهنا راه هما الفا و بيتا. دونك شنو غندير هنايا؟ خاص لي فيكتور اللي بقاو عندي هما كا ا و كا دي. كا ا كاين هاد ا كا راه ساهل باش نقلبوها تولي كا ا، ولكن بالنسبه ل دي ما بغيناش، حنا بغينا كا دي. غندير هنا غولاسيون تشابي كا هنا في هاد البلاصه. واش غتولي عندي 4 ا كا ايكال 3، هنا ندير غولاسيون تشابي كا اش غتولي عندنا ا كا بلس كا دي. فوالا هنا تولي عندي 4 ا كا. هنا غادي نحاول نضرب 3 في هادي اش غتولي، ندير نشر ديفلوبمون 3 ا كا بلس 3 كا دي. مزيان، نحولو كلشي لهاد الجهه اش غتولي عندي 4 ا كا موان 3 ا كا موان 3 كا دي. هادي نسامبليفيوها اش غتولي ا كا موان 3 كا دي ايكال فيكتور نول. نقدر نوقف هنايا ولا اطون منقدرش نوقف هنا لان خص تكون عندي كا ا و كا دي. انا عندي كا دي، بقات هادي خصنا نغير الترتيب ديال لوغدر ديال هاد لي بوين. شنو نجي نكتب هنا؟ نكتب كا ا كتبدل هادو سي تولي عندنا موان كا ا موان 3 كا دي. اذا انا نقدر نوقف نشوف واش عاطينا شي معلومه على الفا و بيتا. ما عاطينا حتى شي معلومه. دونك هاد الفا نقدر الفا راه هنا غادي يكون هو هاد العدد اللي كاين نقدر يكون. دونك الا وقفت هنايا غناخد الفا ايكال موان 1 و بيتا ايكال موان 3. الا ما بغيتش نوقف هنايا نقدر نضرب هادشي كامل في موان 1. واش غتولي عندي؟ تولي عندي كا ا بلس 3 كا دي ايكال فيكتور. وهاديك الساعه حتى اللي خدا الفا كتساوي 1 وبيتا كتساوي 3 حتى هاد الجواب تا هو صحيح، حيت ما عطاونيش شي معلومات على الفا وبيتا. شي يكون قالوا لي مثلا الفا وبيتا خاصهم يكونوا بوزيتيف، ما غاديش ناخذ موان 1 موان 3، نولي خصني نضرب هادشي كامل في موان 1 باش تولي عندي هنا 1 وهنا 3. هاديك الساعه ناخذ الفا كتساوي 1 وبيتا كتساوي 3. هنا ما عطاونا حتى شي معلومه. دونك شنو نقدر ندير؟ اي بويسكو هاد موان 1 بلس كناخدو المجموعات الكويفيسيون موان 1 بلس موان 3 يقال شحال موان 4 ديفيرون دو زيرو. دونك بيان الوغ سي ميو نكتبو الوغ شنو يولي عندنا؟ غتولي عندنا كار هي الباري سونتر دو كوا ا ناقص 1 و دي ناقص 3. وكيف قلت الله يرضي عليكم راه كاين اللي غادي يضرب هنا في موان 1 هادشي كامل وتخرج لي ان تخو في الاخر يقدر يكتب لنا كا هي الباري سونتر ديال ا 1 دي 3 حتى هاد لا ريبونس هي صحيح. داكوغ، هاد المعلومه هنا الله يرضي عليكم هادي مهمه نشيرو ليها. راه كاين دي فيديو اللي كاينين في لاشين ما شرتش لهاد هاد الكونديسيون، مي في الحقيقه الي تري امبورطون انكم تشيروا ليها. ربما انا في لي فيديو مع السرعه ربما نسيت في كيلكو فيديو انا نكتب هاد الكونديسيون، مي الي تري امبورطون نكتبوها. داكوغ، ديما ملي نوصل لهاد المرحله ونبغي نستنتج ان كا هو الباري سونتر ديما خاص لا سوم ديال هاد لي كويفيسيون خاصو يكون ديفيرون زيرو، نكتبها نسينياليها سي بون. دابا حنا راه جاوبنا على السؤال. دونك الوغ كا هي الباري سونتر هادشي دو الفا شنو غتساوي؟ غتساوي موان 1 لانه الفا راه هو الكويفيسيون ديال ا اي بيتا غتساوي موان 3. تنكونو جاوبنا على هاد لا كيسيون. نمشي لكيسيون بي مونطري كو لو ميليو ديال بي سي ابارتيان جي كا. كنديرو تنبينو ان الميليو ديال بي سي ابارتيان جي كا. مزيان،
milieu de BC appartient GK. Voilà. Voilà, donc بغينا نبينو ان الميليو ديال بي سي appartient GK. سي بون. ميليو ديال بي سي شنو هو؟ ما عندناش الميليو ديال بي سي appartient à GK. فوالا. اذا نقدر نبين ان هذيك البوان اللي هي تكون ميليو ديال بي سي مع GK نبينو انه شي بوان راه هي الباغي سونتر ديال لي 3 بوان. الا خدينا جي و كا وهاد الميليو الا بينت وحده في هاد لي 3 بوان راه وحده فيهم هي الباغي سونتر ديال لوطخ راه سي فيني. نقدر نستغل هاد المعلومه هنا. شوف معايا ديجا عندنا جي هي شناهي؟ هي الباغي سونتر ديال هادشي ياك. الباغي سونتر دو كوا ا واحد ياك بي واحد سي واحد دي ثلاثة. تخي بيان. بالنسبة هنا فوالا نقدر هنا في هاد المرحلة هنايا داكوغ فوالا اي اون كاشنو لقينا هي الباغي سونتر دو كوا ديال ا ناقص واحد دي ناقص ثلاثة. اذا انا باش نعوض ا واحد ا و دي نعوضهم بالباغي سونتر ديالهم خاصني هنا يكون عندي موان هنا وتكون عندي واحد موان اللي عندي موان زا موان تخو. اذا شنو غادي ندير هنايا؟ او نا كا هي الباغي سونتر اي دابخي لوموجينيتي اي دابخي لوموجينيتي وهاد لوموجينيتي شنو تنديرو؟ ملي كنضربو لي كويفيسيون في شي عدد الباغي سونتر ما تيتبدلش. دابخي لوموجينيتي دو باغي سونتر كتبها اون اورا نضربو هاد لي كويفيسيون في موان زان. هذا في موان زان وهذا في موان زان. شنو يولي عندنا؟ تولي كا هي الباغي سونتر ديال اش؟ ا واحد دي ثلاثة. هو في الحقيقة كون في الأول خدينا ضربنا في موان زان وخرجت لينا ان 3 تكون هنا مزيان ولكن سي با غاف. دابا شو ولا عندي؟ إذا هاد ا واحد وهاد دي ثلاثة يمكن ليا نعوضهم ب الباغي سونتر ديالهم. داكوغ اي سوا هنا تيبان ليا بي واحد سي واحد يمكن ليا هادو نعوضهم تما بالباغي سونتر ديالهم. الباغي سونتر ديال هاد لي بوان عندهم ميم كويفيسيون يكون هو الميليو. ناخدو واحد بوان اللي هي الميليو نسميها اش ديجا ما كايناش هنايا في لي دوني. دونك سوا اش هي شناهي؟ هي الباغي سونتر ديال بي واحد سي واحد ولا سوا اش عوض نكتب هاك سوا اش باردون سوا نعاود نقاد هادشي سوا اش لو ميليو دو بي سي. يعني في هاد لا كيسيون هنا قالوا لي الميليو ديال بي سي ابارتي الميليو سميناه واحد السميه اش. الا كانت اش هي الميليو ديال بي سي بيان سميو هنا كاع نكتب اون كونسيدير اش لو ميليو دو بي سي. دونك اذا كان اش ميليو ديال بي سي دونك غادي يكون اش هو شنو؟ هو الباغي سونتر ديال اش؟ ديال بي واحد سي واحد. داكوغ فوالا. دونك الا خدينا هاد الغولاسيون هادي سمي هادي اولا باردون هادي ما نحتاجوش ناخدو هادي دو وناخدو هادي de 1 et 2 et 3 et en utilisant de 1 et 2 3 en utilisant l'associativité du barycentre on aura كرجع لهادي الجي غادي نكتبها هي الباغي سونتر دو كوا. شنو غادي ندير؟
غنمشي لهاد ا واحد وهاد دي تلاتة اللي هما هادو، غادي نعوضهم بالباغي سونتر ديالهم اللي هو كا، غيكون كا الكويفيسيون ديالها 1 بلس 3 هي 3، دونك كا 3. وبالنسبة ل B1 و C1، B1 و C1 غادي نعوضهم بالباغي سونتر ديالهم اللي سمينا اش ونجمع هاد الكويفيسيون 1 بلس 1 سي 2. دونك شنو لاحظنا هنا؟ دونك جي مادام جي هي الباغي سونتر ديال هاد لي دو بوان، اذا جي و كا و اش سون اليني، جي كا اي اش سون اليني. دونك شنو اللي تيبان لي هنايا؟ انه ملي تنقول جي و كا و اش سون اليني، سيتادير ان اش غتكون ابارتيان لا دروات، ان اش ابارتيان لا دروات جي كا. وملي تنقول اش ابارتيان جي كا، اش شناهي؟ راه هي الميليو ديال بي سي. دونك غنكون جاوبت على السؤال. دو لو ميليو دو بي سي ابارتيان جي كا. دو ونكتب هاد لا فراز كلها اللي عندي انا هنايا. باردون جو ريبيت هادشي اللي عندي هنايا. قلنا جي لقيناها هي هادي. شنو تيعني؟ ان ملي تنقول جي هي الباغي سونتر ديال 4 3 اش 2، هذا تيعني ان جي هاد لي 3 بوان اللي عندي هنا راه سونتاليني. وملي تنقول جي كا اش سونتاليني، هذا تيعني ان هاد البوان راه ابارتيان لهذا دروات، و بيان هاد البوان ابارتيان لهذا دروات كا اش. حنا غادي نشوف هذاك الشيء اللي مطلوب منا. قلت يمكن لي نقول ان اش ابارتيان لا دروات جي كا، و اش شناهي؟ راه هو الميليو ديال بي سي. خدينا الميليو، اش هي الميليو ديال بي سي. دونك دابا شنو بينت؟ ان الميليو ديال بي سي اللي هو اش راه ابارتيان لا دروات جي كا. دونك جاوبت على لا كيسيون. كنجي نكتب واحد لا فراس هنايا، دو لو ميليو دو بي سي ابارتيان ا جي كا، و تنكون ساليت. تري بيان. غادي نمشيو دابا للكيسيون واحده اخرى. كيسيون 5. Déterminer et construire l'ensemble du point F. Voilà. نلار دالكم تبعوا معايا مزيان هنايا. ديجا كنا درنا واحد الرسم، شوفوا معايا نلار دالكم واحد المعلومه مهمه خص تعقلوا عليها مزيان. هنا عندنا ام ا زائد ام بي بلس ام سي بلس ام تي. تلقى شي حاجه بحال هكا، شي فيكتور بلس فيكتور. هنا يقدر يكون عندنا دي كوفيسيون. هنايا ديما جمع هاد لي كوفيسيون وشوف واش لا سوم تلقى زيرو ولا ديفيرون دو زيرو. الا كان ديفيرون دو زيرو يمكن لينا هادشي كامل نعوضو بالباغي سونتر ديال هاد لي بوان A1 B1 C1. الا كان شي كيساوي زيرو ميمكنش نفكر كاع في الباغي سونتر. هنا عندنا واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد 4، دونك يمكن ليا نفكر هنا في الباغي سونتر. هنا شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم؟ شوفوا معايا مزيان. هنا نقدر مثلا نقول ناخذ واحد النقطه نسميها ك مثلا، غتكون هي الباغي سونتر ديال A1 B1 C1 D1. فوالا. حنا عندنا واحد المعلومه مهمه الله يرضي عليكم. الباغي سونتر ديال لو ريكتانغل A B C D غتكون هي هذيك البوان الكويفيسيون اللي غتكون الباغي سونتر ديال A1 B1 C1 D1. وهاد البوان كنسموها لو سونتر دو غرافيتي. وشنو لو سونتر دو غرافيتي ديال الريكتانغل؟ اكزاكتومون هو لو سونتر ديال هذاك الريكتانغل. يعني غادي يكون هنا في هذه الحاله غادي يكون هو او. داكوغ؟ في هذه الحاله غادي يكون هو في هذا الشكل اللي جينا نشوف هذا الشكل. لو سونتر دو غرافيتي ديال الريكتانغل ولا تري ولا كاري ديما تيكون هو لو سونتر ديال هذاك الكوادريلاتير. يعني هو النقطه ديال التقاطع ديال هذوك القطرين، لا في المربع ولا حتى اللوزونج. ميم لوزونج حتى هي الباغي سونتر بيان لو سونتر دو غرافيتي ديالو راه هو هذيك البوان اللي هي لانترسيكسيون ديال لي دياغونال. يعني لو سونتر ديال لوزونج، ولو سونتر ديال لوزونج كي قلنا راه هو لانترسيكسيون ديال لي دياغونال. اذا هنايا الا جيت هادي نفكر هنا في ندير الباغي سونتر ديال A1 B1 C1 D1 راه غادي يكون هو البوان او. بالتالي هنا غادي نعوض هادي ب 4 ام او. هادي كلها غادي تعوض ب 4 ام او. يعني en utilisant bien sûr la propriété caractéristique. داكوغ؟ كاين اللي غادي يفكر بطريقه اخرى. شنو غادي يدير؟ هنا ام ا شوفوا معايا، وهذه قاعده عندنا
شي متى تكون عندي مثلا ا بي كوم سا وعندي واحد البوان اي مثلا هنايا ميليو ديال ا بي. خذ اي بوان هنايا فين ما خديتيها ديما ام ا زائد ام بي كتساوي 2 ام اي. قاعده هادي ام ا زائد ام بي راه ديما كتساوي 2 ام اي. ويمكن لي هادي نتوصل بها عاوتاني غير باستعمال الباغي سونتر. انا ملي تنقول مثلا اي هي الباغي سونتر ديال او اي هي الميليو ديال ا بي، صافي اي غادي تكون الباغي سونتر ديال ا واحد بي واحد. ولا استعملت بروبريتي كاركتيرستيك راه غادي نلقى ام ا بلس ام بي كتساوي 2 ام اي. 2 راه هي 1 بلس 1. داكوغ. دونك حتى الا استعملنا الباغي سونتر هاد الغولاسيون اصلا. دونك شنو غادي ندير هنا في هاد الحاله؟ الله يرضي عليك، عندنا ننطلق من عندنا 5 عندي ام ا زائد ام بي plus MC plus MT égale 4 MA moins 2 MB moins 2 MT. C'est bien. هنا يمكن ليا غادي نشوف عندنا او هي الميليو ديال اس ياك. دونك نقدر هنا ام ا قرب عندها ام سي. داكور. سي دي دونك ما عندهاش بلوس و ام بي نقرب عندها ام تي ام بي هنا الا جمعنا هاد لي كويفيسيون 4 بلس موان 2 بلس موان 2 عطينا 0. انا ما نقدرش نفكر في الباغي سونتر. شنو نقدر ندير هنايا؟ هاد 4 ام نقدر نخليها وهنا نقدر نفاكتوريزي بموان 2. اش تولي عندي لداخل؟ فيكتور ام بي بلس ام دي. هاد ام ا بلس ام سي شوف هنا عندنا واحد هنا واحد نقدروا هادي. شوف معايا شنو غادي ندير. دابا وقفت وصلت للمرحله هادي ياك. شوف من بعد شنو غادي ندير. انا او اي ميليو دو اس ياك. دونك شنو تيعني هذا؟ ان او هي الباغي سونتر دو كوا ديال ا واحد سي واحد. Donc, d'après les propriétés caractéristiques, quel que soit M appartient à P, on a MO ou bien 2MO, là on dit 1 plus 1 plus 1, 2MO. Je ne sais pas MA plus MC. إذا هاد MA plus MC من بعد غادي نعوضوها بهادي. داكوغ. هاد الغولاسيون غادي نحتاجو ليها. De même façon, شنو غتكون عندنا ام بي بلس ام دي غادي نلقاوها كتساوي 2 ام او. داكوغ. ام بي بلس ام دي. بنفس الطريقه غادي نبينو ان 2 ام او كتساوي ام بي بلس ام دي. سي بون. غادي نمشي لهنايا هاد 4 ام غادي نخليوها ام بي بلس ام دي. فوالا راه هي هادي 2 ام او. دونك شنو يولي عندنا؟ نسمي هادي 1 نسمي هادي 2 نسمي هادي 3. 1 2 et 3 ça donne quoi؟ غادي نرجع لهادشي اللي عندي هنايا. شنو يعطينا؟ ام ا بلس ام سي اللي هي هادي غادي نعوضوها بهادي تولي 2 ام او بلس ام بي بلس ام دي اللي هي هادي باش نعوضوها ب 2 ام او كتساوي لا نورم دو كوا 4 ام ا هاهي فين هي موان ام بي بلس ام دي باش غادي نعوضوها ام بي بلس ام دي تعوضوها ب 2 ام او تولي موان 2 فاكتور 2 ام او. سي بون. هادي نقدروا نسامبليفيوها تولي هي 4 ام او. وهادي شنو نقدروا نديروا ليها؟ تولي 4 ام ا موان 4 ام او. 4 ام ا موان 4 ام او. وهاد موان 4 ام او نقدروا نكتبوها هي 4 بلس 4 او ام. علاش درت بلس 4 او ام؟ باش هنا نوظف غولاسيون تشارل. تولي 4 ام او. هنا لداخل نقدر نفاكتوريزي ب 4. اش تولي عندي ام ا بلس او ام.
او بيان نقدروا نقلبوا او ام بلس ام ا. درت بحال هكا غير باش تبان لي غولاسيون تشال واضحه. ابخي شي ولا عندي هاد 4 ام او نقدر نكتب غير 4 ام او. لا نورم ديال هاد الفيكتور كنكتبو كنحيدو هاد لي فلاش تنحيدو الا عندنا شي سيلمون تنكتب سولمون ان نورم بوزيتيف. هنا دو ميم فاصون عندنا لا نورم ديال 4 او ام بلس ام ا راه هي فيكتور او ا. ومن بعد شي يولي عندنا هنا راه اصلا عندنا دي زيكيفالون الا بغينا نديروهم ما عندناش مشكل لانه عندنا اي ايكيفالونس هنايا اللي دار غير دي زامبليكاسيون راه تيبقى داكشي صحيح. هنا 4 ام او ايكال 4 او ا. من بعد نقسمو على او اش تولي عندنا ام او كتساوي او ا. هنا خاصني نستنتج نديتيرمين لونسومبل دي بوين ام. شنو غادي نقول انا في هاد الحاله؟ ام تتبان ليا كاينه غير في هاد البلاصه هنا ما عندناش ام. اذا هاد لا ديستونس الي كونستانت. اما هاد لا ديستونس هنايا او ام شوف سا ديبون ام كي دايره. اذا انا ملي كنلقى بصفه عامه شتي ملي كتلقى او ام ولا مثلا شي نقطه مثلا نسميها ك ام كتساوي شي حاجه كونستانت هنا هادي ديما تعطينا ان سيركل. او ا ديجا il est bien défini constante. Donc واش نستنتجنا donc l'ensemble du point M et le cercle du centre O et du rayon OA. كنكتب هاد لا فراز هنا. Donc l'ensemble du point M et le cercle du centre O et du rayon OA. وراه طالب مني حاجه اخرى قال لي كونستروير هاد لونسومبل. اذا خصنا نمشي نرسم هاد لو سيركل. كنرجع للفيغور اللي كان عندي في الاول قلنا شنو هي هادي تكون لو سيركل دو سونتر او اي دو غايون او ا. كنقلب على الاو هاد او غادي يكون هو لو سونتر ديال هاد لو سيركل ياك هادشي اللي قلت هنايا ولو غايون ديال هاد لو سيركل هو او ا. دونك كنوضع البركان هنايا وكناخد في لو غايون ديال لو سيركل ناخد او ا كناخد نقيس بحال هكا بالكونطا وكندور الدائره ملي غادي نرسم غادي نلقاها غتمشي كومسا غدوز على هاد الرؤوس كاملين هادو داكوغ تكون دايزه من هنايا. اذا هادي هي لونسومبل دي بوين اللي خاصنا ندير لها الكونستركسيون حنا رسمناها. هذا راه هي واحد لونسومبل دي بوين ام لقينا هي لو سيركل دو سونتر او اي دو غايون او ا. ها لو غايون او ا دونك ملي غادي ندور غادي نلقى لو سيركل كدوز من ا ومن بي ومن سي و دي. اي سي تيرميني بور لانستون شيرز اليف. غير باش تعرفوا بالنسبه لهاد ليكزارسيس راه فقط هو واحد ليكزارسيس اللي عطاتو ليا واحد ليليف باغمي لي زيليف اللي تيتبعوا لاشين ديالي اللي هي ديالكم اون فات وطلبت مني اننا ندير ليها الكوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس وفضلت انكم حتى نتوما تستافدوا حيت بان ليا سي ان اكزارسيس تري امبورطون. دونك بغيت كلكم تستافدوا وبالصحه والراحه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.